21. 21 عام. فين ساكنة زينه؟ قلتي بلجيكا، ياك؟ اه، بروسل. بروكسل. زينه، 21 عام، بلجيكا، مزوجه، مطلقه؟ ما مزوجه ما مطلقه. شمالية انت؟ شماليه، اه. تبارك الله، شماليه. منين؟ في طنجه، تطوان؟ تطوان. تطوان. اشنو كديري في حياتك زينه؟ باقي كنقرا بالحق، ما باقي لي والو ونسالي. اشنو كتقراي؟ كنقرا agent immobilier. مزيان. قلتي ما عمرك ما تزوجتي؟ عمري ما تزوجت، باقي صغيره. عزبه؟ شنو زعما؟ عزبه. ما عرفتش شنو هي بالحق، ما تزوجت، ما حتى حاجه، ما تصاحبت، ما حتى حاجه. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، اللهم لك الحمد. قولي لي، انت يا كتكمي، كتشربي الشيشه؟ حتى حاجة. حتى حاجه. zéro بليه؟ zéro بليه. واخا. كتصلي ولا ما كتصليش؟ كنصلي، اه. مزيان، ملي كتصلي مزيان. واخا. هاد السيد اللي باغا تزوجي به زينه، ضروري خصو يكون في اوروبا ولا تقدر يجيبيه من المغرب؟ شو، انا خصني نعيش في المغرب، ما خصنيش نعيش هنايا، donc واخا يكون في المغرب مزيان. بالحق زعما ما ولاش نطلعو اوروبا ولا شي حاجه. كيفاش؟ ما فهمتش. انت دابا في اوروبا، في بلجيكا، جابك المغرب؟ انا خلقت هنايا، بالحق ما خصنيش نعيش في بلجيكا، خصني نسالي، ما خصني نعيش في المغرب. هذه كذبه، هذه مزوره هذه. لا والله ما كذبه، والله والله ما كنكذب عليك. والله يهديك، انت كتقراي باش تخرجي تخدمي، تقولي انا نرجع. كنقرا باش نمشي في حالي المغرب، ماشي باش نبقى هنايا. واش باغا ديري في المغرب؟ ما نعرف، نخدم اللي كنقرا دابا agent immobilier، ولا نفتح شي حاجة ولا نعمل شي حاجه، نخدم شوية هنايا. باش غتفتحي هادشي؟ شي حاجة. باش غتفتحي هادشي؟ باش غتفتحي؟ اسمح لي؟ باش غتفتحي هاد ال projet هذا؟ بالفلوس، بالحق خصني نخدم d'abord هنايا عاد نمشي في حالي المغرب. اه، شحال خصك باش تخدمي؟ ما نعرف، كنقول شي 3 سنين هيدا. آه رب العالي، عاود ما تطلعوا عندي، ما تبقاش تهضر معايا بلغه الخشب. انت عارفه راسك ما غاديش تهبطي للمغرب دابا، انت عندك سنين، مده طويله. الا بغيتي ديري شي مشروع خصك فلوس كثيرة باش ديري مشروع. وما نعرف، يمكن نقدر نمشي خدمي على نخدم راسك. واذا هذا لقيت الراجل اللي شي خدمة. غتزوجي به غتجلسي في المغرب، واش غتبقاي تطلعي تهبطي عنده؟ قولي. لا، بالحق نقدر نجبر شي خدمه، ولا كان شي راجل زعما يقدر كيفاش غنقول لك، زعما يقدر نتكل عليه بعيد من ما نفتح شي حاجة ولا نعمل شي حاجه، مرحبا به، فهمتي؟ دابا من الاخر قولي لي، بغيت شي واحد في اوروبا، ما تجبديش المغرب حيت ما المغرب بالحق يكون في اوروبا ولا كان يكون في المغرب، انا ما عندي مشكل، ما عنديش مشكل. لان في المغرب كي غديري ليه وانت ما باغاش تطلعي؟ انا عشت تما، انا ما خصنيش نعيش هنايا. خايفة لا ديري لي الاوراق، قولي خايفة نديري الاوراق، جيني من الاخر. لا، انا ما خايفاش، حيت انا نقدر نعمل له الاوراق، بالحق انا ما خصنيش نعيش هنايا. لغة الخشب ما بغاوش يحيدوها منهم هاد الناس. دابا انت خصك بزاف ديال الوقت باش تخدمي تجمعي الفلوس، يعني ماشي بزاف ديال الوقت، انا كنقول maximum بلاتي بلاتي. ثلاث شحال خصك سنين. ديال الوقت؟ شحال خصك؟ بغيتي نزيد؟ شحال خصك الوقت؟ maximum 3 سنين، بالحق نقدر نجي قبل. هذا الراجل غنشدوه، غادي نطلعوه ننشروه مع كرداس، يتشمش 3 سنين وهو يتسنى فيك. لا. الله يرضي عليك، هضري معايا بالواقعيه شويه، هضري بال logique. راك ساكنة في اوروبا، واش تزاديتي فيها؟ خصك تكوني نيشان بحالهم، ما نبقاوش لا لا، انا نيشان صراحه، انا نيشان. ولا نيشان، خصك تكوني بالحق نيشان. واذا جبرت شي واحد في المغرب اللي نقدر ما نخدمش هو يكون مسؤول في كل شيء، ديك الساعة انا باقي عندي الوقت باش نشوف نقدر نعمل شي حاجة ديال esthétique ولا شي حاجه، فهمتي؟ نقدر نعمل شي حاجة براسي ولا نجبر شي خدمة تما. بالحق كنعطي زعما واذا ما كان حتى حاجه، واذا ما كان حتى حاجه، نقدر نعطي maximum 3 ans باقي هنايا في بلجيكا، فهمتي؟ شحال خصو يكون في عمر هذا الراجل باش نزيدو قدام، حيت ما غنتفاهموش؟ شحال خصو يكون في عمره؟ بين 25 و 32 maximum. بين 25 و 32. شنو المواصفات اللي باغا في هذا الراجل؟ يكون. يكون مقيد، يكون شنو نقول لك، المهم يكون شوية مزيون وصافي. ما عنديش زعما شي حاجه، ما عنديش بزاف voilà، يكون مقيد، يكون زعما نقدر نضحك معاه ونقدر وما يكونش باسل. Voilà، صافي، c'est tout، gentil. Gentil، واخا. الا كنتي اخويا gentil كتب، ما كنتيش gentil ما كتب. ماشي غير gentil. وشنو ها ولينا في دابا من غير gentil، وشنو خصو يكون؟ وخصو يكون gentil، محترم، يكون شوية مزيون، ماشي minimum، يكون مقيد ويكون عنده شوية فلوس. اه، يكون ميسر، يكون عنده عمر. اه، شويه. واخا، طلع اخويا رضا. يلا، اللي مهتم، ميسر، امور مقاده مصوبه، يطلع عندنا، مرحبا به. السلام عليكم. ظريف، خصك ترتاح واحد السيمانه. كيبان لي نتايا كتجي وكتطلع شي اشخاص، شي نماذج كتطلعهم، وعالي شدك اللي شدك ويعطيك واحد خمسة ديال الملويات مزيانين. ترى كتطلع شي وحدين، ترى ما فهمش اخويا، والله ما فهمت كيفاش. تشوف اصاحبي ال profil ديال الواحد كي داير، تطلع عليا غير هذوك دوك المنبوذين. تطلع شي واحد كيبان في وجهه كتبان لي الرحمه. بقاش تطلع صاحبي من ولا صاحبي من ولا، ما يطلعوش عندي هنا، نحيد لهم الضفار ديالهم. مع الناس زوينين. اخا جي خويا طلع. لا، انت لا، انت لا. غنشوفوا شي ولد الناس معقول اللي مهتم بهاد السيدة هادي. نشوفوا هاد السيد هذا حتى هو راه بان لي وقيلا في بلجيكا. طلع اخويا، كاينين الدراري زوينين حتى الشباب نقي. طلع لي بوزبال ما كيتوضا. السلام عليكم. لا الله عليك القواد القواد. جيب لي امك حتى هي، جيب لي ماماك، جيب لي ماماك، نكمل بها. جيب لي ماماك، جيب لي ماماك، جيب لي ماماك، ضروري تجيب لي ماماك. اجي اخويا ياسين، طلع اخويا ياسين. وما نجاوبوش، ما نجاوبكمش، ما نجاوبكمش، ما مساليش والله ما مسالي بالله. ارى شي ولد الناس. السلام عليكم. فين القوات؟ جيب لي اختك حتى هي، جيب لي اختك. وانت. جيب لي اختك وماماك، جيب لي اختك وماماك. مادام كتهضروا على القواده عزيزه عليكم، جيب لي ماماكم واختكم. حنا كنهضروا في الزواج، ولكن مادام كتجبدوا القواده جيبوا لي ماماكم، جيبوا لي خواتاتكم ونصيفطهم لكم فابور. كونوا هاني، ما تخافوش، ما تخافوا ما تدهشوا، انا هنا معاكم. ارى لي شي ولد الناس. طلع اخويا ادم. اختي، السلام عليكم. كي داير؟ بخير، مزيان. الكاميرا اخويا. والله انا على القحبه امك انت وياها. جيب لي امك، جيب لي امك، جيب لي امك، جيب لي امك، نعجل لك بها. جيب لي امك. زيد، راه شي ولد الناس. اللي هضر على القواده يجيب لي امه، ماشي مشكل، نصيفطها لك فابور. واللي بغى يتزوج مرحبا به، اللي نقي وزوين في عقله مرحبا به، نزوجوه ماشي مشكل. اللي بغى القواده نصيفط ليه امو اختو من الاخر، ماشي مشكل، حنا موجودين هنايا. مرحبا، طلبتوا على الموجود. زيد اخويا ايوب، طلع. السلام عليكم. دير اخا الكاميرا ديالك. لا تسرق. لا، راك درتي mute اخويا. عافاك، شكرا اختي، الله يحفظك، الله يكبر بك. ها اللي كنت شي تصويره، شي تصويره سرقي، شي تصويره سرقي، وضحك وضحك السرقي، شي تصويره، طلع لنا تصوير معاك يا اخي، نكسبك وتصور شي معنا شي تصويره. يلا، واحد، جوج. شكرا. بلاتي بلاتي، عاود شي واحد اخر، عاود شي واحد اخر، عاود شي واحد اخر. ياك، واحد. الله اكبر، الله اكبر. اليوم. ترى مصيبة كحلة صاحبي، وحق الله العظيم. طلع اخويا طلع، ترى مصيبه. السلام عليكم. يديرني الفقيه القواد. جيب لي ماماك، جيب لي ماماك نتهلا فيها، ماشي مشكل. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. دير خل الكاميرا ديالك. ايه، اتق الله في نفسك، والله الا غضربك شي اجي هنا، اجي هنا، اجي هنا، اهبط اهبط. بزاف هادشي. اخر وحدين يهضروا على تقوى الله وما انتوما تقوى الله بينكم وبينها غير خير واحسان. تقوى الله يا ولاد الحرام، تمصوا البنادم دمه. هاي هاي على تقوى الله، تقوى الله قال لك. هاي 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 يهضروا على تقوى الله. تقوى الله هي في الصيف منين تلقى العيالات مشمشين مصاصطه في الرمله. السلام عليكم. تقوى الله. سي معاذ. دير الكاميرا اخويا. عندك الصداع اخويا، عندك الصداع، هبط اخويا هبط. تقوى الله هو منين تشوفوا العيالات في عين دياب مشمشين مصاصطهم على الهواء مباشره، قولوا اللهم ان هذا منكر، حيدوا المنكر. هو منين تدخلوا للبيران والكباريات ودور الدعاره وتشوفوا العاهرات ديالكم، قولوا اللهم ان هذا منكر، هذا الشيء راه منكر، هذا راه فساد. ولا كتهضروا على الفساد على اللي بغيتو. لا لا، ما تهضرش على الفساد اللي بغيتي، جبد الفساد الكبير اللي خصو يتناقش. اما هذا الشيء هذا ما دار حتى حاجه. هذا الشيء هذا هضروا على الفساد اللي خصو يتحارب فعلا، فهمتيني؟ نتوما عايشين في الفساد بالقرون وكتهضروا على الفساد ديال ولاد الفاسدات. ارا شي ولد الناس، ارا شي ولد الناس، ارا شي ولد الناس. قال لك الفساد، الفساد هو عايش فيه بالعلالي، مني صبحت مني فيق تينعس هو مع الفاسدات والفاسدين. طلع اخويا. يا ولاد الزنا، شبعتوا زرع. ارا شي بنت الناس، تفضلي. الو الو الو، يلا اللي باغا تطلع تكتب انا، اللي باغا تطلع دير l'annonce ديالها تكتب انا، بلاش نشوف هاد السيدة هادي باغا تطلع. قال لك الفساد، اي هاي على ولاد الزنا. كتعيشوا زعما نتوما كتعيشوا في مع الصحابة. السلام عليكم. وعليكم السلام. الفقيه. دير الكاميرا ديالك اختي. كيفاش نجي لك اليوم؟ تفضلي. بلاش. ما باش اكتيفا. غديري الكاميرا ولا لا؟ راه ما باش دار.